بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي إليك أشكو نفسا بالسوء أمورا وإلى الخطيئة مبادرا وبمعصيك مولعا ولسخطك متعودا تسلك بي مسالك المهولي وتجعلني عند أهون هالك كثيرة العناد طويلة الأمل إن مسها الشر تجزى وإن مسها الخير تمنى ميولة إلى اللعب ولا مملوة بالغفلة والسعة تسرع بي إلى الحوبة وتسوفني بالتوبة إلهي إلهي أشكو إليك عدوي والشيطان يغويني قد ملأ بالوسواس صدري وأحاطت هواجسه بقلبي يعزد لي الهوى ويزيل لي حب الدنيا ويحول بيني وبين الطاعة والزلفى إلهي قاسياً مع الوسواس متقلباً وبالليل والطبع متلبساً وعيناً عن البكاء من خوفك جامداً وإلى ما يسرها طامحا إلهي إلهي لا حول لي ولا قوة إلا بقدرتي ولا نجاة لي من مكاره الدنيا إلا بعصمتك فأسألك ببلاوة حكمتك ونفاذ مشيتك ألا تجعلني لغير جودك متعرضا.
ولا تسيرني للفتن غرضا وكن لي انا الاعداء ناصرا وعلى المخاضي والعيوب ساترا ومن البلاء واقيا وعن المعاصي عاصما برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين.